السلام عليكم شباب. شباب، زي ما عودتكم بمشكلة سولجا وحليم، اللي انا جبت لكم ال diss track بتاع تسجيل خروج بتاع سولجا. طبعا مشكلة سولجا وحليم دي من 2022، طبعا 2023 حليم طلع diss track بتاع Solo Squad، فمن Solo Squad طوالي سولجا طلع شنو؟ تسجيل خروج. تسجيل خروج دي اقسم بالله diss بنية، بس احنا نشوف ال diss ده مع بعض ونجي راجعين نحلل ال diss ده كلنا سوا ونجي راجعين. Yeah. Hey. طبعا شايفين ده مونتياغو، ده مونتياغو ده قال قبر حليم، يعني هم قاعدين بفوق لقبر حليم وحليم في النص، يعني ده القبر، هم قاعدين بفوق القبر داين يدفون يعني. اوه ال diss ده مولع. Hey. Hey. ما كنشنا يا حبيبي زنقتك لما جابت لها الليبي. من البداية قال له ما كان شنو يا حبيبي زنقتك لما جابت لها ليبي، يعني حليم ده من ليبيا، تمام. يعني هو حليم كان في لقاء كده قال شنو ما اعرف انا ليبيا دي يعني منتمي لها وهوب. المهم قال له ما كان شنو يا حبيبي زنقتك لما جابت لها ليبي، دي من البداية بس. لا تراجع ولا استسلام وما في راحة في الحرب go speedy. في حياتك عامل لك مشاكل بخليك تمشي تبيت مع مشاكل، ما تجينا وتحاول تزامل ايه وبالليبي انت زول. قال له في حياتك بعمل لك مشاكل بخليك تمشي تبيت مع مشاكل، ما تجينا تحاول تزامل بالليبي انت زول. يعني في حياتك بعمل لك مشاكل وتمشي تبيت مع مشاكل. مشاكل ده طبعا ال producer، طبعا كلكم بتعرفوا ال producer هسه حاليا كان بيشتغل مع ناس اواب والجماعه ديل. المهم هم اختلفوا مع حليم، هسه ال producer مشاكل ده هسه اختلف مع حليم، لكن زمان كانوا فرد. يلا سولجا قال لي بخليك تمشي تبيت مع مشاكل، يعني تمشي تبيت معاه في البيت عشان تقدر تطلع لك diss track واحد ترد لي بانا. يعني سولجا ده بعيد مرة يعني. في النعمة ما مستجدين، نحن تخلقنا نجوم ايه، نحن ما جامدين، نحن جامدين وشبيب الدباه كبيركم الآن أتحدث، لا إله إلا الله من الليلة ما في بغل تنفس. الهجمة مش وتجات، انت ما فاضي من الفودكا والجبنات، انت ما فاضي قاعد تنصح في البنات، انت ما قاضي خلي الناس والعباد ايه. اوه كل الهجمة مشت وجات، انت ما فاضي البوسكو والجبنات، انت ما قاعد، قال لي انت ما قاعد تخلي الناس والعباد. انت عارفين المسألة دي شنو؟ يعني حليم كان في بنت منزلة، المهم انها صفحة بتاع بتنزل بوستات كده، وحليم خش لها في التعليقات قام هدا قال لها الحاجة بتعمل فيها دي مصاح وبتاع. سولجا قال لي انت خلي الناس والعباد، يعني مالك انت قاضي يا زول منك باشا خلا. والله سولجا انت بعيد. كالعادة خاتيها ليك فهمك تميه ليك، ما حتتقسموا معانا كيك، عندي déjà vu ما فاضي ليك يا. اللي عندي دي déjà vu وما فاضي لك déjà vu، طبعا كلكم بتعرفوا. وكالعادة خاتيها ليك وفهمك تميه ليك، ما حتتقسموا معانا كيك، ألبومي قرب وما فاضي ليك يا. قال لها البوم يقرب وما فاضي لك. وهسه الالبوم ده نزل يا شباب، طبعا كلكم لقيتوه. الالبوم اللي فيه بتاع ليل يا ليل وفوقه يعني فوقه والله زين فوقه يعني تراكات كده عجيبه مره. خشوا ابحثوا سولجا، تمام، ابحثوا سولجا بتلقوه. كالعادة خاتيها ليك فهمك تميه ليك، ما حتتقسموا معانا كيك، انت déjà vu ما فاضي ليك. طيب ماذا تفعلون في ليبيا؟ قاعدين بس لانه اتضايقنا في السودان وقاعدين، فانت قلت هزموك، طيب هزموني امشي وين؟ نمشي السماء ذات البروج ولازم. علي الله اسمع، شوف جابوا الصوت بتاع مناوي ماذا تفعلون في ليبيا قاعدين بس، يعني ده نظام مخرس على حليم. قال لي انت قاعد، قال حليم كان سأله قال لي في ليبيا شنو؟ قال له والله قاعد في ليبيا. يعني سؤال كده والله لذيذ. ايه. من الليلة قلة ذوق، منو فيكم دار يطلع لفوق، تعالنا بالله شوق دقوا وجر في الشوك، جابوكم ما ربوك، respect اجويرو this not joke، حفروكم ما دفنوك يا. اوه قال لي حفروك وما دفنوك يا زول. حنوتي ما وروك يا عم الشهرة بتجنن فعلا، بس انت حالتك بتحنن. قال لي يا عم انا الشهرة بتجنن، لكن انت فعلا حالتك بتحنن. لا صحيح حالتي بتحنن. انت طول الموسم متمحن، كل ما تطير لك تقعد تلحن. اوه قال لي انت طول الموسم متمحن، كل ما تطير لك تقعد تلحن. يعني لا لا لا. هدي لنا اعصابك يا كابتن، لو انت مكن لا ما تسخن، في اي حته كتاب متمكن، دخيل سولجا عيونه بتجنن، وي وهمه في راسك قدام، انا بقلب البلد دي فيتنام. انت طبعا ايوه في راسك قدام، انا بقلب البلد دي فيتنام. طبعا اللي كان قصت عليكم في الفيديو اللي قبله ذاك، طبعا كلكم لقيتوه. يعني والله soldier. واقف وخشبة إعدام، انطق لنا شهادة الإسلام. Hey fantastic، بوهي على bombastic، هاشي في الحرب sarcastic، قلبك ما حديد ده بلاستيك، وردودنا تستناها، طول عمرك بتتمناها، اجتهدت عشان تلقاها، ودي ولعتك تاني ما تنساها. اوه، قال له ردودنا تستناها، طول عمرك بتتمناها، اجتهدت عشان تلقاها، ودي ولعتك تاني ما تنساها. حليم كان في ال diss track بتاع سولو سكواد قال معاي سجايري بس دايما بنسى الولاعة، فقال لي دي ولعتك تاني ما تنساها. فحليم ما تنسى ولعتك، سامع؟ وزط هنا كلامي خلص، دي دوامة لا يوقع ما بتتخلص، shoot البوك وده رجعوا بوسليم واقفلوا لي المثلث. اوه، قلصت هنا كلامي خلص، دي دوامة لا يوقع ما بتتخلص، shoot البوك وده رجعوا بوسليم واقفلوا لي المثلث. انت عارفين المثلث ده شنو؟ المثلث ده يعني في السودان حاجز بين ليبيا والسودان، يعني شكل محطة كده بيجيبوا السيارات أو العربات من ليبيا بتجيب في المثلث ده عربات بوكو، تمام؟ ومن المثلث ده بيجيبوها السودان. يعني يقفلوا المثلث ده مرة واحد، ما دايرين بوكو من ليبيا. يعني حليم ده شبهه بالبوكو في المثلث ده. يا سولجا بالراحة يا زول، زول الله طلع فيك diss تاني أقوى من بلوتوث زاد. حلقتنا الليلة، بس ما تنسوا ال like وال share والمتابعة عشان نجيب لكم دسات التراكات الجاية بتاعت حليم وسولجا. Okay، لما المشكلة تنتهي أنا بكون مواصل معكم، بس ما تنسوا ال like وال share والمتابعة. دمتم في أمان الله.